درسنا لليوم أيها الأصدقاء هو الدرس الثاني من 11 درس الذي سوف نعرض فيها جميع النوافذ الموجودة ضمن برنامج الإكسل. لنفترض أن كل نافذة لها رقم وهو صحيح هذا الموضوع. عندما نطلب رقم 53 يظهر لنا هذه النافذة والتالي والتالي والتالي، والآن سوف نشرح كل نافذة لوحدها، لكن أفضل أن نذهب ونرى الصورة التي كانت خاصة بكل النوافذ الموجودة ضمن الإكسل. نلاحظ أن النافذة رقم 1 لها الاسم البرمجي المقابل لها، وهذه النوافذ تعالج وتظهر جميع النوافذ الموجودة في الإكسل. هذه هي الصورة الأولى. أما الصورة الثانية أيضا تعرض لنا النوافذ بأرقامها وبنصوصها. أما نحن اليوم سوف نأخذ أول 10 نوافذ في هذا الدرس، والبرمجة التي تنفذ هذه الخطوات هي أننا طلبنا أن يكون التحديث في جي 12، وثم نطلب من الحلقة أن تنتقل خلية خلية 10 أسطر إلى الأسفل، وهذا هو السطر الذي يعرض لدينا النافذة. عندما نضع application dialog I هي الرقم الذي هو موجود نقطة شو، في هذا السطر يعرض لدينا البرمجة. نلاحظ الآن البرمجة الموجودة في الرقم النافذة ذات الرقم 53 إنها تعطينا نافذة حذف الأسطر أو الأعمدة. أما النافذة التالية فهي تعطينا التحكم بعرض العمود. أما هنا فهي خيارات العامة الخاصة بالخلية، وهنا عملية الخلية المحمية أو المخفية، وهنا نافذة التحكم بالعلاقات الحسابية، وهنا الفرز، ومن ثم هو الترتيب، وهنا واجهة الحماية عندما نضع كلمة السر، وهنا تحديد عدد الأعمدة والأسطر الخاصة بالجدول. الآن نحن انتهينا من الدرس الذي له رقم مميز 555، فإذا لدينا في اليوتيوب وللحمد لله 555 فيديو كلها تشرح ميزات موجودة ضمن برمجة إكسل فيجوال بيزك. نلتقي غدا إن شاء الله في ميزة ومعلومة جديدة.